جايب لك شمع ومطفي النور وبيقول لك اهو مفيش حاجة حصلت. ده واحد جاي يحب مش جاي يعمل سحر. للأسف هذا الأسلوب فيك، لا علاقة له لا بالسحر ولا بالسحرة. أنا ما كنت سأعمل هذه الحلقة لأني بينت في حلقات سابقة خلل طريقة التفكير عند هذا الأخ. هذا الخلل الناتج عن التعليم الذاتي وتجاهل التعليم المنهجي. رابط هذه الحلقات في وصف الفيديو. الذي دفعني لعمل هذه الحلقة هو أن بعض الإخوة قاموا بعمل حوار مع هذا الأخ في موضوع السحر. السلام عليكم. لماذا لم يستطع ساحر واحد أن يثبت السحر؟ لماذا لم يقبل السحرة تحدي $1,000,000 من جيمس راندي؟ لماذا أغلب السحرة فقراء؟ لماذا لا يتحكم السحرة في العالم إذا كان السحر حقيقياً؟ إلهي واسع الكرم. للأسف هذه النوعية من الأسئلة تعني أن من يطرحها لا يعرف شيئاً عن السحر. السحر هو أشبه بنوع من العقد بين الساحر وبين الشيطان، يكون فيه الساحر خادماً للشيطان وليس العكس. ليس الشيطان هو من يخدم الساحر، بل الساحر هو من يخدم الشيطان. الشيطان هو الذي يستخدم الساحر حتى يصبح الساحر عبداً للشيطان. يستخدمه الشيطان حرفياً في إضلال الناس وفي إفساد حياتهم وأرزاقهم. هذه أولى أبجديات السحر. إذا عرفت هذه النقطة عرفت جواب سؤال: لماذا لا يستطيع ساحر أن يثبت سحره أمام الناس؟ لأنه بمنتهى البساطة لا يقبل الشيطان أن يثبت ويؤكد على ما يؤمن به المؤمنون. لا يقبل الشيطان أن يثبت وجود أشياء يؤمن بها المؤمنون، لأن هذا فيه هداية للناس. إذا أثبت الشيطان وجود السحر فإن هذا فيه زيادة إيمان الناس بالله وبالغيب، وبالتالي سيهتم الناس بالأذكار وبالقرآن، وهذا عكس مشروع الشيطان تماما، عكس مشروع الضلال الذي يريده الشياطين. إن حصول مثل هذا الأمر، إثبات السحر أمام أعين الناس، هذا يعني انتهاء الفلسفة المادية للأبد. ولو فعلها الشيطان وأعان الساحر على إثبات سحره أمام الناس فهذا يعني أن الشيطان عيل أهبل. الذي قال لأحتنكن ذريته، هل يتوقع منه أن يثبت قضية غيبية؟ يعني الشيطان يقضي عمره كله في إضلال الناس وفي إبعادهم عن دينهم، ثم فجأة يثبت لهم أن الفلسفة المادية خطأ، وأن هناك عوالم كاملة من الجن والشياطين تريد أن تضلنا. فلا يقبل شيطان أبدا أن يقوم ساحر بمثل هذا التحدي، لا يقبل بتجربة كهذه. النقطة الأهم أن عوالم الجن والشياطين والسحر هذه من عوالم الغيب وليست من عالم المادة. وعالم الشياطين نحن محجوبون عن رؤيته تماما، لا يقع في إطار العالم الرصدي المحيط بنا. إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. فعالم الغيب نسلم به فقط تبعا لإيماننا بصحة الرسالة. فعالم الغيب نسلم به فقط تبعا لإيماننا بصحة الرسالة. نسلم بوجود الجن والشياطين تبعا لإيماننا بما ورد في كتاب الله عز وجل. وهذه قاعدة هامة. فنحن نثبت القضايا الغيبية كالجن والملائكة والجنة والنار تبعا لإثباتنا لصحة الرسالة. وكما قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: من قامت البراهين والآيات على صدقه فيما يبلغه عن الله كان صادقا في كل ما يخبر به عن الله. والآن السؤال الثاني: لماذا أغلب السحرة فقراء؟ لماذا لا يكون السحرة أغنى أغنياء العالم؟ صراحة هذه أسئلة طفولية بامتياز. الشيطان كيده ضعيف. قال الله عز وجل:
إن كيد الشيطان كان ضعيفا، والسحر بطبيعته قاصر بقصور الإنس والجن وبضعفهم. فإذا أضفنا لذلك أن الله عز وجل يوهن عمل السحرة، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى، وبالتالي فالنتيجة الطبيعية أن يكون الساحر ضعيف وفاشل، فكيد الشيطان ضعيف، والله سبحانه يوهن عمل السحرة. والذي يظن أن الشيطان يقدر على كل شيء وأن الشيطان خادم للإنس وشبيك لبيك، الذي يظن ذلك فهو متابع جيد لأفلام الكرتون، لأن هذه الأمور لا تحصل إلا في أفلام الكرتون. فمسألة أن الشيطان يقدر على كل شيء هذا هراء. الشيطان له حدود وله نطاق ضيق وله حيز قاصر من القدرات، ولن يستطيع كل شياطين وكل سحرة العالم أن يضروك إلا لو قدر الله ذلك. لن يستطيع كل السحرة وكل الشياطين لو اجتمعوا أن يضروك بشيء إلا بشيء قد كتبه الله عليك. قال ربنا سبحانه: ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وفي نفس هذه الآية: وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. فكل البشر وكل الشياطين لن يستطيعوا أن يضروك إلا بقدر ما قدر الله عليك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. فكيد السحرة ضعيف جدا وسحرهم نادر، ولن يضروك إلا بما قدر الله عليك. لذلك فمن الطبيعي أن يكون السحرة فقراء، ليس فقراء فحسب، بل إن السحرة حياتهم كلها في الأرف والقاذورات والنجاسة. هم يتقربون للشياطين بحياة العفن والقذارة والفواحش. فحياة السحرة في الأصل بائسة تعيسة يائسة، والشيطان يستخدمهم أضعاف ما ينفذ ما يطلبون منه، ولا ينالون في النهاية إلا النادر الحقير، ليبقوا دائما عبيدا له. فالسحرة فقراء تعساء، حياتهم كريهة ومعيشتهم قذرة. والآن السؤال الثالث: لماذا لا يتحكم السحرة في العالم إذا كان السحر حقيقيا؟ أظن تعرفون الآن جواب هذا السؤال. الساحر والشيطان من المحال أن يفعلوا شيئا بغير إرادة من الله عز وجل، وهم أضعف وأتفه بكثير من أن يغيروا شيئا ذا قيمة. ومن يطرح مثل هذا السؤال كأنه ينسى أن هناك مدبرا لهذا الكون، الله سبحانه يدبر هذا الكون ويحفظ للناس أقواتهم وأرزاقهم وحياتهم. فمنتهى قدرات السحرة محدودة جدا، يعني السحرة بكل شياطينهم منتهى ما يستطيعوا أن يفعلوه يكون في أمور بسيطة في نطاق ضيق. تفريق بين رجل وامرأة، يفرقون بين المرء وزوجه. بعض الأوهام يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى، بعض التنغيصات، هذا منتهى ما يفعله كل السحرة بكل شياطينهم. فقدرات هؤلاء محدودة. وسنعطي الآن مثالا للتوضيح. عندما بعث النبي صلى الله عليه وسلم كان حول المدينة اليهود، وهم أكثر الناس كراهية للإسلام. كان هؤلاء اليهود فيهم أهل سحر، فاليهود تعلموا السحر من أيام السبي البابلي، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. فبعض اليهود تعلموا السحر ببابل أيام السبي البابلي، وبعد العودة من السبي نقل بعضهم علوم السحر وتوارثوها عبر الأجيال. فماذا فعل اليهود مع النبي صلى الله عليه وسلم بكل سحرهم؟ منتهى ما فعلوه بسحرهم،
والحديث متفق عليه في البخاري ومسلم، أنه صلى الله عليه وسلم كان يخيل إليه أنه يفعل الشيء وما يفعله، كان يخيل إليه فعل أمور دنيوية حياتية عادية ولم يفعل هذه الأمور. هذا منتهى ما فعله الساحر اليهودي لبيد بن الأعصم. فجاء الملك إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأخبره بمكان السحر، فبعث إليه عليا فأخذ السحر ودفنه ولم يره للناس لئلا يحدث فتنة بين المسلمين واليهود. هذا منتهى ما فعله سحرة اليهود بالنبي صلى الله عليه وسلم، تخييل في بعض الأمور الدنيوية لا أكثر. ثم يأتي شاب لا يعرف شيئا عن السحر ويقول لك لماذا لا يتحكم السحرة في العالم؟ دعوني الآن أعطيكم حديثا استوقفني كثيرا يبين هذا الحديث أن كل الشياطين أتفه من أن يفعلوا شيئا ذا قيمة. في حديث جابر بن عبد الله والذي رواه مسلم في صحيحه، قال النبي صلى الله عليه وسلم: غطوا الإناء وأوكوا السقاء وأغلقوا الباب وأطفئوا السراج، يعني غط الحلة، ما تسيبش الأكل عريان، وقم بتغطية الآنية التي تشرب منها، فإن الشيطان لا يحل سقاء ولا يفتح بابا ولا يكشف إناء. الشيطان ما يقدرش يرفع غطا حلة، الشيطان ما يقدرش يفتح سقاء. ويأتيك شاب ليقول لك لماذا لا يتحكم السحرة في العالم؟ افهموا السحر وافهموا منتهى قدرات السحرة والشياطين، ثم بعدها أبهرونا بهذه النوعية من الأسئلة. لكن هل السحر كفر؟ الجواب نعم، السحر كفر، ممارسة السحر كفر. فلا يكون الساحر الحقيقي، وأنا أقول الحقيقي لأنه لا علاقة بين الساحر الحقيقي خادم الشياطين وبين سحرة التلفاز المهرجين الذين يلعبون ألعاب خفة اليد، لا علاقة بين هذا وذاك. الساحر الحقيقي لا يكون ساحرا إلا إذا تقرب للشيطان بأنواع القربات، إلا إذا صار عبدا وخادما للشيطان. فالساحر الحقيقي كافر مرتد عن دين الله عز وجل، والقرآن الكريم يعبر عن السحر بلفظ الكفر: وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وقال سبحانه عمن فتنوا الناس بالسحر: إنما نحن فتنة فلا تكفر، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. إنما نحن فتنة فلا تكفر، فالسحر قرين الكفر. طيب ماذا عن الشخص الذي يأتي للسحرة حتى يخبروه بأمر غيبي، يخبروه بأمر مستقبلي وغير ذلك؟ هذه مصيبة، فالسحرة والشياطين لا يعرفون من الغيب شيئا. قال الله سبحانه: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. فلا يعلم الغيب إلا الله سبحانه، لا جن ولا شياطين ولا سحرة. ولذلك إتيان السحرة والكهنة والعرافين جريمة في دين الله عز وجل. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أتى كاهنا أو عرافا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد. ما حكم من ينكر وجود السحر؟ لو أن شخصا ينكر السحر ويقول لا يوجد سحر، نقول له السحر مثبت بالقرآن والسنة والإجماع، ونقلنا في هذه الحلقة بعض الآيات والأحاديث التي ذكر فيها السحر، فالسحر موجود، هذا أمر معلوم من الدين بالضرورة. فإن كان هذا الشخص الذي ينكر السحر ينكر حصول السحر بأي صورة ويقول بعدم وجود شيء يسمى سحر، فهذا كفر وإنكار لمعلوم من الدين بالضرورة. أما إن كان يقصد أن السحر موجود لكنه لا يؤثر تأثيرا حقيقيا، وإنما فقط
توهمات وخيالات قد تأتي في ذهن المسحور، فنقول له: أهل السنة يثبتون حقيقة السحر، وأن السحر يؤثر في الواقع. قال ربنا سبحانه: ومن شر النفاثات في العقد. فمن تنفث في عقد السحر لتحل السحر بشخص، فهذا يثبت التأثير الواقعي للسحر. ومن يفرق بين المرء وزوجه بالسحر، فهذا دليل على تأثير السحر، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، فللسحر تأثير وإن كان ضعيفا. للأسف الشباب الذين يتناولون موضوع السحر بالإنكار في بلادنا أغلبهم لا يعرف شيئا عن الموضوع الذي يقومون بانتقاده. يعني زي هذا الأخ اللي جايب لك شمع ومطفي النور وبيقول لك أهو لا في جن طلع ولا حاجة. جني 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 في جني. جايب لك شمع ومطفي النور وبيقول لك اهو مفيش حاجة حصلت. ده واحد جاي يحب، مش جاي يعمل سحر. للأسف هذا الأسلوب فيك، لا علاقة له لا بالسحر ولا بالسحرة. فالسحرة لهم رسوم معينة بأيديهم وطلسمات يرسمونها بأيديهم في أوقات معينة بطرق معينة، وهذه الرسوم وهذه الطلسمات لا تفيد شيئا إلا بعد عمل ممارسات سلوكية قذرة، ممارسات سلوكية كفرية تقربا للشيطان. يقومون بعمل هذه الممارسات الكفرية قبل القيام برسم هذه الطلسمات، مش شوية شموع وتطفي النور. فمن ينتقد النتيجة دون أن يلتزم بأي مقدمات فده شخص بيهزر ولا ينتقد الموضوع بجدية. وفي الأخير أنا ما كنت سأعمل هذه الحلقة لأني بينت في حلقات سابقة خلل طريقة التفكير عند هذا الأخ، هذا الخلل الناتج عن التعليم الذاتي وتجاهل التعليم المنهجي. رابط هذه الحلقات في وصف الفيديو. الذي دفعني لعمل هذه الحلقة هو أن بعض الإخوة قاموا بعمل حوار مع هذا الأخ في موضوع السحر، ولم يقم بعضهم بالتطرق للإشكال الجوهري في طرح هذا الأخ، وأن طرحه مبني على مغالطات كثيرة وجهل كامل بطبيعة الموضوع الذي ينتقده. جايب لك شمع ومطفي النور. خلاصة هذه الحلقة: الشيطان كيده ضعيف، والساحر تافه، ولا يفلح الساحر حيث أتى. منتهى قدرات السحرة سطحية، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وجود السحر مثبت بالقرآن والسنة والإجماع. السحرة في الأصل لا يستخدمون الشياطين، بل إن الشيطان هو الذي يستخدم الساحر، وبالتالي من البديهي ألا يخدمه الشيطان في إثبات السحر علنا، وإلا لانهارت الفلسفة المادية، وليس أضر على الشيطان من ذلك. النقطة الرابعة التي طرحناها في هذه الحلقة أن كل شيء يجري في هذا الكون بمراد الله سبحانه ووفق مشيئته وبحكمة الله وبعلمه وتحت قهره وتدبيره، فلا شيء يخرج عن مراد الله سبحانه. جزاكم الله خيرا على حسن الاستماع، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، ونلقاكم إن شاء الله على خير في حلقات قادمة، والسلام عليكم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه،
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع